جالس في المزرعة دي واسمع صوت الاثيوبي يتكلم جوا. في اثيوبي قريب مني هنا. سلام سلام أمل العالم تركو نيشانا لي بيتسال كمي تخونو كل سلام اكسابيري مسكن بوغاني سلامي كبرات حواتي نسخاتكم وون ببزلخم وسلام نكسابير بزحزح ترفرف يملالكم دق عبيت باي معري نيلو معنتي حزلكم زمزاخو فيديو خعني استوسن فيديو بزعوا زي او سعود عرب حبشا تقاتل استبحالن سعودة عرب زموتا فيديو سريحا نيرنا بتابيري نصابي لدومو ناي وعيتي بزح حساب بتي أنا زرخك وحابيتها مسارات ناي وعليتي حساب زهو الفيديو اجنيرو أنا رجع به وي معري مبزحتهم درجة قرابي لكم يو اتقرب لكم نسون تايو مبزحتهم درجة 8% سخون نمن تاخي حابشة كندي حابشة كندي حواتنا اليوم عبز عدي أعراب بزي من مقباري زترفوهم زلو كندي حواتنا اليوم كأنزقال زوحل زلو أزي زبحل طفعات زي ولهم بعين عمتي كندي حواتنا اليوم زود زلو زعدي حدا عرب ميتو حدا عرب بحبشة تقاتلكي تسارح فيديوسي نتهاتهم حق هذه الدخي نتهاتهم الأخت دين هيك إناولكم بزحوا قيسكمني كالايك عني أزي حدا حونا قاتلو نت عرب قاتلو زتبها لحبشة حدا على السوشيال ميديا خونا أو تيك توك بحبشة يوتيوبرات خونا بزهم عرب سوشيال ميديا يوتيوبرات خوني خلو تيك توكرات نايزو معرب سوشيال ميديا زقامو شيري لهم مانيرم ازو يقطاريو ازو العزي ادالي نايلوم ببجزو نادليون دام بسانكو بزحت حبشة بزحت مناسي بزحت رقتوعاتيو هيوتهم سينهم يوم بزحت ول اب اسرميت يركو بسانكي زي عرب زموتو مالتيو نادق عبيت وي معري انا كوم زي لا فيديو صريحه نيرا نمنتاي ناتاتهم دغافي الدخيل الاخت نهكديو حدا حبشان حدا عرب قاتلو الكز كل فيديو تصرحيسي نمنتاي تايل الاخت خلكم مزحتكم قيري لكم نيرو كالاي كعني كرات حواتي زو معرب زقاتل حبشاتي إز إيلهم إنك أنا برو بعربنا زحفوا وقالهم نتزاروا إز فوتو اللي تفهم منيرهم أنا ومبو مخنيات غيره فيديو صريح لنيرهم مالتي كبرات حواتينا بزخنا جن أتهم عراو خنا أتهم حبشاتات نيت عرب قتالي إز إيلهم زلت أفو فوتو خنا فيديو أتي تلت أفوتو رمو أنا أيكون عنده نعرف قاتلسي سعود عربيون أيكون كنزلهو سمي تدفل لكم أبزي وعلكو وإلو أتي قاتل ينات بحال زوري لزول بفوت أخونا بفيديو ملسي هون نتيك أتهالاي تبهاي لستتأرسي ملسي هو لنهو نافت مجرشها فيديو كابلكم يسكع فيديو فتصامة تختاتلو لايك شير سبسكرايب ناقوركم دومو عبرتاتعني دحرتها فيديو دومو أنا زفلكم ناقرها لأنه كبرات حواتي أناتها فيديو كرمتكم مو تماني سكر كاب يمالت يزفتوكم حواتي يكرتان رقعبيت وي حنت نجر رسيك إنها زابيدي مساعدي كبرات حواتي أم جرش أنا زولكم ولا إني قديتها كتسمعوا زلل نجر نهيو كأوخ عني كبرات حواتي تفيديوس كعم جرش عند حرزي سمعوا خينكم حما كومنت فيديو أي أفتي كومنت سي أي تزحفوا وي تأس كعم جرش سمعوا وي كع أي تزعرفوا نيم وي بالعلي تامني الخوني الرأس خوني خل وي كعم أمته واستزاركوا وزاروا رأيكم حما كومنت أي تزحفوا لي ويكعني حما أنصبون نخته تلاليكم تفيديو مولا سمعونا مجرش أنا زوللني كبرات حواتي تفيديوس كع مجرشها سمعوها مالتيو
قتال خوينا مش مستقتل بوستيك ما لاش تمكن ده أنا من ما لقيت كنا سعودية السعودية أصلا يمين يزلون سرق حزب السودان أنا سعودية أنا أدنى فرار سبز قتل يكون سب شرمان تعال خبي بأخو ما لقيت سجاري جاي كل ثلاثة جاي أخو تكسوس تجيب فساد تروح مقتل صار موضوع سحب يكون خلي شرط ترجع لكم سأنا من سوق بين فاس كذا سأل خلي يبقى ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዕረ ናይ ዝሓውና ድምፂ ባይዘወይ ትግራዋይ እዩ ወዲ ራያ እዩ ትግርኛ እዩ ዛረብ ዘሎ ካብኡ ከዓ ክቕፅል ከሎ ማለት እዩ ደቂ ዓበይቲ ወይ እዛ ትሪእዋ ዘለኹም ማለት ብዙሕ ይስማዕን ሽሽና ረብሽኩም ክኸውን ይኽእል እንድዮ ኣነ ክነግረኩም እዩ ሙሉእ ስለ ዝሰማዕኽዎ ካብኡ ከዓኒ እዚ ፎቶ እዚ ናይዚ ብትግርኛ ዝዛረብ ዝነበረ ሓውና እዩ እዚ ፎቶ እዚ ናይ ባዕለይቱ እዩ እዚ ፎቶ እዚ ናይ ባዕለይቱ እዩ ንሱ ደሞ ኣበይ ይርከብ ኣነ ደቂመ እዚ ክዛረብ አይደለን ሰሚዕኹም ትኾን ኢኹም እና ዝረዝሩ ኣነ ናቱ ኣራሻ ወይ ከዓ ናቱ ዘለዎ ነገር ኣብዚ ሚድያ እዚ ኣይናገርን ካብ ሒዝ እንዳሓር ማለት እዩ እዚ ቆልዓ እዚ ግን ትሪእዎ ኣለኹም ብዓረብኛ ተጻሒፉ እኒሆ እዞም ናይ ሱዑዳውያን ዜጋ ዘውፅዎ ብዓረብኛ ጽሒፎም ብቲክቶክ የለ ብዩቲዩብ የለ ጽሒፎም ቀታላይ ዜጋና እዚ እዩ ይተሓዘልና ኢሎም ሼር ዝበልዎ እዩ ማለት እዩ ወላ ሕዝቲ ንሳተፉ ዘይኮነ ሓበሬታ እዩ መውፅኦም ዝሓውና ንሱ ደሞ እዚ ትሪእዎ ዘለኹም እዚ ምንም ዓይነት ቅድሚ 7 ዓመት ተቃረፀ እዩ ገለ ዝበሃል ዘሎ ባዕሉሲ ሓሰት እዩ ማለት እዩ ቅድሚ 7 ዓመት እውን ሰብ ይቀተለይ እሱ ሰብ ካሊ ዓዲ እዩ ሰጀመር ማለት እዩ እና ዝሓውና እዚ ኣይወዓል ክውን ኢሉውን ቪድዮ ሰሪሕ እዩ ካብኡ ከዓኒ ኣነ ኣብ ቲክቶክ ኣለዎ ናይ ባዕሉ ምስቲ ዓሙኡ ዝሰርሐሉ ዘሎ ማለት እዩ እቲ ዓሙኡ በጋላ ወይ ከዓ ሱፐር ማርኬት ኣለዎ እዩ ኣብቲ ሱፐር ማርኬት ሓደ መዓልቲ ኣነ ሓደ ቪድዮ ዝረኣኽሉ ፋስ ትፈልጥኹም ጎዶ መቁረፂኦም ማለት እዩ ፋስ ሒዙሲ ምስ ዓሙኡ እናተዛረበ እናተቀላለደ ቪድዮ ቀሪጹ ናብ ቲክቶክ ሼር ኢልዎ ነይሩ እና ታ ቪድዮ ንሳሒዞም ደሞ ብዙሓት ሓበሻ ሰሪሖምሉ ረእይዎ ከፍርሕካ ዝፋስ ብጣዕሚ ሓደገኛ ሰብ እዩ ዓረቀት ኢሉ ታይደ ከመይደ እናበሉ ብዙሓት ሰሪሖም ለዮም ኣነ ግን እዚ ፋስ ሒዝዎ ዝነበረ ቪድዮ ኣይሰራሕኩሉን ማለት እዩ እና ክራት ሕዋት ማዓንቲ ተዓውዩ ርእሰይ ታይድዩ ሓደ ቲ ወላተ ምዕራብ ዘውፅዎ እዚ ይቀታሊ ዜጋ ወዲ ዜጋና እዚ ይቀትልና ዝበሉ ጌጋ እዩ ንሱ ይቀተለን ንሕና እውን ካብኣቶም ምምፂና ካልኣይ ጌጋ ሰሪሕና ማለት እዩ ስለዚ ክብራት ሕዋተይ ብመጀመርያ ኩለኩም ዝፈቱ ማለት ንምንታይ ከምዚ ክትሰርሒ ብጣዕሚ ቅር ዘለኩም ንስኻትኩም ንምንታይ ትሰርሕ ዘይኾነሲ ንስኸሲ معات أحواتنا معات حبشة بزي منهم طفعات كقنصلوا كقتلوا كأسرنا وعلو ندق عد خزي حسب كس حدا عارو ميتلكي ناتاتهم تحلقت تخنس نمن تعيز ولكم ليو أول كبرات حواتي يفلت يكونك عبيت واي بزي منهم طفعات بزحات حبشة كم زقتلوا بزعدي بقى بزحات حبشة جنا منهم انتاي جيرو مكانسي جناتي نساتهم تايكلوا تخزاروا وزر اللي زرام كان كيسا مع حيوتهم كم زحلفوهم يفلت إياه زعدي مالتي بتعمل كبير عد مخانو يفلت إيه كبرات حواتي جندهم وجين مالتيو نساتهم نايزي زي جانا زقاسل لنا قلعة إز يديلهم أنا خعنسي ود عد يخون ود ما نم يخونسي أقول وانجلنا يتخونن ما نمسل صوتي وانجل أي سرحن جندهم يفتو أقول وانجلنا دمو أي تخونهم كبرات حواتي أنا حزابير إنيخو أبحق زل وعد إنيخو تايدا أمستي وانجلنا أقول نحر أخينا أنا وانجلنا أخينس يقول سرلك خاو عينس ولا بعين حق أسكرايوه كم يجركم نسخاتكم سي أقول وانجلنا تخونوا أي تخونيهم الناس أي تفرد كبرات حواتي ولا من فتاري أي ولا مو ولا سبكة ولا تفلت سبكة يكون سب نيسب هو تدفئه نيسب هو تدفئي ويكعني السي انقع صبوا غير انقع قتل لكم اقول فانكم يتكراخرن يكون عندي زاوير املاك صحت مع تبعيلو بعلو محرتي يوردلو بعلو مس يكون فتار يرد اي يزبحل به
እስኻትኩም ንትወንጀሉ ተመሪስኩም ክትከላኸሉ ላይ ትኽእሉን ሓደ ስምዕታውያን ትኾኑ ካለይ ከዓኒ ኣነ ምንም ዝሓሰኽዎ ነገር የለይ ሓሲኽ ገለትሉ ንክራት ሕዋተይ ባዕሊ ይፈጠርክዎ ምሽኮም ኢሎም ዘምዕራብ ቪድዮ ሰሪሖም ፖስቲቶም ምናምን ኣነ እውን ብሪኣክሽን ገይራ ሰሪሐ ማለት እዩ እምበር ያኒ ኣነ ንደቂ ዓዲ ሕማቕ ነገር ዝሓስብ ሰብ ኣይኮንኩን ይፈልጥ ደቂ ዓበይቲ ወይ ብዙሕ ሰብ ከም ዝሰኣን بزي منهم نجار كم زأسر بز حسن يفلت يا جندمو نعاتهم دقيفون يخونن كم عرب دقيفة سي يخونن حدا عرب بحبشات قاتلين نوع حكي زي خونن زي كلكم خلقوا نتسقط الحبشاون وانجلك شوفنا للون يخونكم كبرات حواتي تايد أصحت مع التيعلنا نخلاتنا إسخاتكم لما سمعت عواني تخونوا أنا نتحاوش هسألي نتعرب سي دقيفة أي خونن جندمو نيمان وانجلنا نيمان نمزيقا ولا سيفكا ولا حوكا ولا بيت سيفكا يخون أقول وانجلنا أقول يتخوننيهم دقع بيت واي معاري إنه فتعرف كاوزو خلو سقاي كاوزو خلو تشكر كاوزو خلو مكراسي يحلونا كاوزو حد معدي كاوزو حما معلتي يمحرنا تقلل بزبلقين ازي تريقو زلخ محاونا ملسي ورنيهو ازي كزاور زقاني سوشال ميديا بفوتو خانا بفيديو اتي تخطلنا اتهالاي كمزي كوانا نسو خمزو خانا نسو سرح خمزو اللي ايو توانا نقرو خاوها عاد ريهم ما شاء الله تقراو ايو ازي رايا ايو تغني يزارب زلنا بزعزرو انا بدعمي قرتها كلكم يفوتو كبرات حادك هاي قرتها تدليو انا ولا من اينطف نعي قرتها لعلي يبلن نمبر تحت يبلن سلازي كبرات حواتي يقرتها محتات يتلقنات ነው ማለት ይከብራት حواتي ان انا በባይ ዝተخفአኩም በባይ ዝሓዘንኩም ካብ ልበይ ይቅርታ ኩለኩም ይፈቱ ግን አይ ያኒ ከምዚ ክሰርሑ ዝገበራ ንስቲ ምክንያት ይሲ ንሱ እዩ ከምተፍት መጀመሪያ ዝነገርኩም ብዙኾነ ግን በባይ ዝخفአኩም በባይ ዝሓዘንኩም በባይ ቅር ዘለኩም በጣዕሚ ይቅርታ ክሓተኩም ይፈቱ ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዓረይ በእውነት የዙለኩም ኣነ ስንደይ ዋላ ኣይንፍለጥኩም በር በቃ በጣዕሚ ዝፈትወኩም ክብራት ተከታተልተይ ማለት ንዓኸትኩም ዓብይ ክብር ኣለኒ በጣዕሚ ዝፈትወኩም ዘኸብረኩም ስለዚህ ኣነ በምንም ተኣምር ንተመልከተይ ከቀይም ويكعن تملكتي كحزنس أيدل نسخاتكم بترلي ومن قدك وعزيز دل أنا ناتاتكم وتأتسك عزوخون كل راس مالتي كورات حواتي أنا كحزن الحرب نسخاتكم بترلي وفيديو أي سرحن بتعمي كرتها سوري كورات حواتي يكرتها كم تجارو لي دما تسفاي قبر أنا خعنس كوني لذات أفوز له أي مثلا النيرو يا بتي نساتهم سوشيال ميديا زقوا حوز نارو معنات كري صريحة أنا كورات حواتي بتعمي يسفتوكم زهوركم من زاير أملاك وبزلهم هو يحلهم وزها كما ترهب ما فتعري يحلهم سدتكم حزيرو بسلام بدعنا عدكم يبلسكم دقع بيتواي سسنا